السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله اموركم كلها تكون بخير وعلى خير. اليوم رجعت لكم بالهميزات وجبت لكم حوايج ديال الدار وحوايج ديال برا باثمنه مناسبة و qualité مضمونه garantie من عندي انا، لحقاش انا فايته مجربه هاد الحويجات من عند السيدة اللي كتبيعهم. بالنسبة للسيدات او لا اي واحد بغى يتواصل مع السيدة يرسل لي message في انستغرام، غادي نخلي لكم الرابط ديال انستغرام في صندوق الوصف. لحقاش السيدة ما كتحطش النمرة ديالتها، راكم عارفين تتكون سيده هكا عندها وليداتها ومجوجه ما كتبغيش تحط نمرتها باش ما يصدعوهاش امراض النفسية اللي كاينين. يعني تتقول لي عافاك حطي تصاور، وحتى يكون شي واحد يعني باغي بصح يشري عاد اعطيه النمرة. فانايا وسيطة فقط، يعني السيدة غتواصلوا معاها وغادي توري لكم الاشكال ديال الحوايج يعني على الطبيعة. ولكن انايا غير كنأكد لكم انه كيف ما كتشوفوا الحاجة في الصور راه غادي تشوفوها في الطبيعة وفي الحقيقة. لحقاش انا فايته مجربه من عندها، انا شاريه من عندها وكنأكد لكم على ال qualité. المهم هذا باش نقول لكم زعما داكشي اللي كاين. فاول حاجة واول article عندنا هاد التونيكا، راه شفتوا الالوان اللي فيها، كاين الزرق، كاين الكحل، كاين الخزي، كاين الاحمر، كاين البيج، وكاين الصفر. هذه 190 درهم، فيها ال M ال L ال XL 190 درهم. البنات شوفوا لي هذا الصفير هذا شحال زوين وتيحمق، كيهبل الصراحة. لون هكا حيوي تيعطي البهجة للحياة. بالنسبة للكتمه عندنا جوج انواع ديال الكتمات اليوم في هذا الفيديو. كاينه هذه دايرة 250 درهم، فيها la taille L XL double XL و 3 XL 250 درهم، كيتما كاملة سروال والفوقاني يعني deux pièces. بالنسبة للالوان اللي فيها راه غادي تشوف واحد la variété ديال الالوان. كيكون هكا التونيكا كتكون لون والسروال نفس اللون، وغالبين اللي تيكونوا لون مخالف. كاين الكحال، كاين الاحمر، كاين الابيض، كاين عطا الله الالوان. فغادي تشوفوهم هكا بالتتابع الالوان اللي فيها. فهذه بالنسبة للمحجبات راه غادي تجيكم مزيانه او لا غتجينا مزيانه. صراحة تيعجبوني هكا كيطمات يكونوا طوال، كنفضلهم على الكيطمات اللي تيكونوا يعني قصر من الركبة. اما هذه تتكون طويلة راه جاية حتى المنتصف ديال الساق، باش تتمشي على خاطرك مرتاحة ما تتبقيش تضربي الهم لشي حاجة. كيف ما قلت لكم فيها الوان مخالفين، تيكون السروال والفوقاني بنفس اللون وغليدين، وداك الشريط اللي تحت ديال الفوقاني اللي بلون مخالف. فهنا الكتمه الثانية عندنا هذه دايرة 280 درهم، فيها L ال XL double XL 3 XL 4 XL و 5 XL، يعني غادي تلبس من 60 حتى تقريبا واحد 120 او 130 كيلو. غتلبس كاع الاحجام وغادي تلبس كاع الاذواق، لحقاش الالوان اللي فيها متنوعة ومشكلة وهكا زوينة حيوية. الاحمر، ال rose، ال mauve، الليموني، الابيض، الكحل، ال gris، يعني الوان مخالفة بزاف. انا باش كتعجبني هاد السيدة كتجيب لك الاختيار ديال الالوان كتير، ما كتبقيش محصورة بواحد جوج الوان ولا ثلاثة الوان، كتختاري على خاطرك الالوان اللي تيعجبوك والالوان اللي كتفضليهم. فمثلا انا كنفضل الخضر، ها هي الكتمه فيها الخضر، واغلبيه الحوايج يعني تيكون فيهم بزاف ديال الالوان، ماشي كتجيب جوج الوان، اما كتجيب 8 9 10 الالوان. هادشي باش كتعجبني هاد السيدة، والصراحة معقولة مضمونه. انايا زعما اللي باغي يشري من عند يشري شي حاجة كنصحوا بها الصراحة. فكيف ما قلت لكم، كيف ما غادي تشوفوا الحاجة في الصورة او لا هكا في الفيديو غادي تشوفها على الطبيعة، ما كاينش فرق، لحقاش هاد التصاور هي كتهزهم حقيقيين، ماشي كيعطيوها كل شي usine ولا مصنع ولا شي حاجة، لا يعني السلعة من هاد التصاور شادينها. يعني ان شاء الله غادي تجربوها وغادي تشوفوا باللي راه نفس ال qualité اللي كاينه في التصاور كاينه على الحقيقة. فشوفوا لي الالوان والشكيلات. هذه كيف ما قلت لكم كتلبس من L XL double XL 3 XL 4 XL و 5 XL، دايرة 280 درهم فقط. راه الاثمنه مناسبة وحتى الشكل زوينين. فيها هي السروال والفوقاني بنفس اللون، والحاجة اللي مخالفة هي الجيب واليدين وهذاك الديكور اللي في العنق. لا، هي فيها الفوقاني والفوقاني لون، والسروال والجيب واليدين والعنق مخالفين بلون اخر، سواء تيكون dégradé او لا تيكون اللون اللي يجي مع اللون اللي كاين في الفوقاني. فهادو هما اللوينات. فالسيده كاينه في دارها هنايا في واد زم. بالنسبة لبنات واد زم مرحبا بكم، نعطيكم نمرتها على العين والراس، غير تواصلوا معايا في انستغرام باش تهضروا معاها ويرتاح خاطركم ليها ان شاء الله. اصلا هي واحد السيدة معقولة وظريفه والصراحة مصوابه وكتعرف تتعامل. فهادو هما اللوينات اللي فيها. شوفوا ليا الاشكال او يعني الاختلاف ديال الالوان اللي كاينين، يعني اي لون مخطر لك على بالك ممكن تلقيه. فبالنسبه لهنايا لهاد les ensembles اللي كاينين دابا tendance، دايرة ليهم 250 درهم تريكو والسروال ديالو. les tailles اللي فيه standard، فيه taille وحده standard، يعني كتلبس من L حتى تقريبا double XL. فيه حتى هو اللوينات، داير 250 درهم. شوفوا اللوينات اللي فيه، qualité ماشي بحال ال qualité ديال المحلات، انما qualité مزيانه. هنا غادي ندوزو لحوايج الدار، بيجاما كاروات. انا تنقول لهم بيجاما كاروات، هي بيجاما rayée دايرة 190 درهم، فيها la taille standard، taille standard 190 درهم. هاد البيجاما فيها بزاف ديال الالوان كيف ما غادي تشوفوا، ويعني standard راه كتلبس من L تقريبا حتى لل double XL. فالبنات اللي ما شريت نزه وخضروا لي عويناتكم بهاد البيجامات الزوينين وهاد الحويجات الزوينين، وان شاء الله نكون يعني تنفيدكم بشي شوية. وانا كيعجبني نعاون حتى السيدات اللي هكا تيخدموا على ريوسهم من ديورهم، محترمات وتيديروا خدمة شريفه اللي هي التجارة اللي وصى عليها الرسول عليه الصلاة والسلام، هي احسن مهنة كاينه في العالم. فالصراحه تيعجبني انني نحط هكا شي حاجة ديال شي سيده كتبيع شي حاجة ولا كتصايب شي حاجة، ليا الشرف انني نحطها ليها في القناة. فهادو بيجامات rayées 190 درهم standard. باش نرجعوا لموضوعنا، كيف ما كتشوفوا كاين ال saumon، كاين ال gris، كاين البيج، كاين واحد الزريق غادي يبان ان شاء الله في اخر الفيديو. وعندهم ال peignoir ات حتى هما بنفس الشكل ديال السروال، يعني تيكون غير داك الفوقاني اللي مخالف على حساب الالوان اللي كاينين في ال peignoir وفي السروال. شوفوا ليا هاد الزريق، يجيو هكا البنيات، يجيو السيدات، يجيو لجميع الاعمار ويعني والاحجام. وهنايا غادي ندوزو لواحد الحاجة زوينة بزاف اللي هما جلالب évasé مليفه بخدمة المعلم، اللي هي تنقولوا ليها 3 fils او لا 4 fils على حساب. هذه 4 fils فالبيجامه لون واحد وفيها غير هذيك الخدمة في الفوق وفي اليدين. صراحة جليليبه حلوة زوينة مرزنه مع راسها، جلابه ديال البرد شكلها رائع، دايرة 240 درهم، جلابه 240 درهم، وكتلبس بزاف ديال les tailles، L XL double XL و 3 XL. فجلابه مليفه évasée بخدمة المعلم 240 درهم، فيها 4 tailles L XL و double XL و 3 XL. فكيف ما كتشوفوا حتى هي اللوينات مخالفين وزوينين، لوينات شتويين مرزنين مع ريوسهم. ان شاء الله يكونوا تعجبوكم هاد اللوينات. انا الصراحة تنفضل هاد اللوان في الشتاء تعجبوني، في الصيف لا كيعجبوني اللوان المشعشعين. شوفوا بحال هاد الخضيضر كيكون اللون ديال الجلابه لون واحد simple، وغير هذيك الخدمة اللي كاينه في الفوق اللي تتكون بحال la dégradé او لا لون يعني قصح من اللون ديال الجلابه. فكيف ما كتشوفوا كاين اللوان تبارك الله. هانتوما شوفوا ال gris، الخضر، البيج، عطا الله كاين واحد البيج زوين. هانتوما غادي غير يوصل ونوريه لكم. عرفتو زوين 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 بزاف، ودايرين ليه واحد الخدمة بواحد اللوين حتى هو عطاه واحد الشكل مخالف. فراه بنادم بدا كيرجع عاوتاني ل évasé، لحقاش كتجي واحد يعني واحد تريند وصافي كتحيد مع الوقت. كان واحد الوقيته ديال المخزاني، دابا بنادم عاوتاني بدا تيرجع ل évasé. فشوفوا هذا اللوين هذا انا عجبني بزاف. هذا بصراحة ما عمري زعمت انني ندير جلابه بيج او لا هكا بهذا اللون، وعجباتني هذا التناسق ديال الالوان. فتبارك الله السيدة راه كتختار لوينات مأنتين زوينين بحالها. استسمح، يعني راكم عارفين العيالات تيكون ذوقهم احسن من ذوق الرجالة، يعني هذه طبيعة فينا. فكنختاروا ديما حويجات اللي مناسبين لشحال من شخص، يعني يناسبوا السمرة ويناسبوا البيضة ويناسبوا الزعره ويناسبوا اللي شعرك كحل، يناسبوا السيدات اللي دايرين الحجاب، كلشي يناسبوا ان شاء الله هاد الحويجات. وحتى التناسق ديال الالوان حتى هو كتعرف تختارو، يعني مثلا ممكن يبان لك واحد اللون اللي ما عمرو غيجي مع واحد اللون اخر، ولكن مع ذلك فاش كيتحطوا مع بعضياتهم كيجيو زوينين. فهاد الجليلبات كيف ما قلت لكم 240 درهم، يعني ثمن جد مناسب الصراحة مقارنة مع داكشي اللي كاين في الاسواق. وحتى ال qualité كيف ما قلت لكم راه qualité مزيانه. وهنا غنرجع معكم بيجامات. عندنا بيجامه تاني 3 pièces ب 190 درهم، taille اللي فيها standard، بيجامه 3 pièces 190 درهم. شوفوا شكيلاتها شحال زوينين، الصراحة واعرة واعرة واعرة. ال peignoir تيكون سخون والتحتانيه بيجامه simple. فهاد البيجامه اللي فيها هاد الديكور يعني ديال الدبدوب في الجنب راها 190 درهم بالحزام طبعا. شوفوا شكلها شحال زوين، شكلها واعر. هنايا عاوتاني عندنا بيجامه شكل اخر، بيجامه بحال الكتمه، يعني ممكن اللي تقدر تلبس بهذا الشكل يعني تخرج بها. فهذه دايرة 260 درهم استسمح. les tailles هما L XL وال double XL، وفيها الوان كتار. راه ما سلاتش ليا كلشي في هاد البيجامه. بالنسبة للبيجامه الحادي ما قبل الاخيرة او لا، المهم بقات لينا غير شي حاجة قليله. فهادي 3 pièces حتى هي فيها ال peignoir والسروال والفوقاني. هادي دايرة الثمن 260 درهم، تتلبس ال M L XL وال double XL، يعني من اللي وحده شوية رقيقه كدا 50 كيلو حتى ال double XL اللي تقريبا كتوصل حتى ل 90 كيلو او لا كدا 80 كيلو. فشوفوا الالوان اللي فيها، هي كيجي الفوقاني لون simple والسروال كاروات، وعاد ال peignoir تيكون simple ولكن فيه واحد الزويقه في العنق، فمكتوب فيها Lovers. بالنسبة للبنات اللي باغيين ياخذوها يكتبوا للسيدة راه بغينا بيجاما Lovers 260 درهم. هي راه بيجاما مع peignoir ديالها، يعني 3 pièces. وشوفوا اللوينات اللي فيها. شوفوا هذا الموف حتى هو زوين، يعني الواحد يعود يمشي للالوان اللي ما متعودش عليهم، ماشي ديما غير القهوي او ال gris او الكحل او لا، يعني كاينين اللوينات اللي واحد عادة ما تيشريهمش. يعني بحال عادة انا ما نقدرش نشري بيجامه موف، غتبان لي في شكل، ولكن كاينين لوينات زوينين. بالنسبة لهاد الكسيوه هكا طويلة، هي كسيوه كتجي شوية évasée ومن التحت تجي واسعة، فهادي دايرة 200 درهم، فيها L، XL، double XL، يعني فيها 3 tailles، L، XL وال double XL. كتجي évasée شي شوية من جهة الخصر، وكتبدا غادية شوية توسع، وفيها هذاك الديكور ديال التحت، وفيها الديكورات من الفوق، فيها لوينات حتى هي زوينين. فكتجي هكا في اللبسه. بالنسبة الا كانتي عارضه على شي حد اللي ما غاديش تقدري تلبسي قدامه بيجاما، يعني سروال والفوقاني، صراحة شكلها زوين. كيف ما قلت لكم 200 درهم بيجاما، 200 درهم او لا كسيوه ب 200 درهم. وتا هي ديال البرد، يعني هاد الحوايج كاملين اللي انا حطيت لكم اليوم ديال البرد، مناسبين لهاد الوقت اللي بارد فيه الحال وكاينه الشتاء. فشوفوا اللوينات البنات، راه قلت لكم السيدة ما كتاخذش غير جوج ولا ثلاثة اللوينات، يعني كيف ما مولفين تيكون مثلا ال gris وال beige وشي لون اخر اللي شي شوية خضر، ولا هاد السيدة راه كتجيب الغرق ديال اللوان. بالنسبة للبيجاما اللي دابا كتبان لكم، فهي حتى هي 3 pièces 260 درهم، فيها هادوك الوريدات في ال peignoir، تتكون هي البيجاما كلها لون واحد وال peignoir اللي مخالف، ففيها حتى هي اللوان. شوفوا معايا هاد الزريق حتى هو شحال زوين، وفيه داك ال peignoir جا معاه اللون ديالو زوين. فهادي 3 pièces 260 درهم، standard، la taille standard، ما فيهاش القياسات، ولكن taille standard يعني كتلبس من تقريبا ال M او L حتى ال double XL، وتقدر بعض المرات تلبس اكثر على حسب ثاني الفورمة كيفاش دايرة. المهم هذه ال taille standard 260 درهم البنات، وفيها الاختيارات في اللوان بزاف زوين. هذا حتى هو هاد اللوين، وليت باغا نزعم على اللوان مخالفين، يعني ماشي يبقى الواحد ديما rose ولا بيج. شوفوا هاد القرونه حتى هي شحال زوينة، جاية مع ال peignoir تقريبا بحال البيج بحال ال saumon. شوفوا هاد الزريق هذا اللي بغيت نوريكم شحال زوين حتى هو، بيجامه اللون ديالها زوين بزاف، مع هذاك ال peignoir زرق جات زوينة. فاخر بيجامه تنظن هي اللي دابا غادي تبان لكم، بيجامه ديال القلب، هي هذه البنات. فشوفوها حتى هي 3 pièces، الفوقاني بلون والسروال وال peignoir بلون مخالف. ال peignoir فيه الحزام وتيجي simple هكا مع السروال، والتحتاني اللي فيه هذاك ال motif ديال القلب. صافي هادشي اللي كاين، يعني بيجامه زوينة simple high classe، وشكلها يعني تلبسيه بسهولة وباريحيه. فالبيجامه دايرة 200 درهم، وهي standard ما فيهاش les tailles، فيها la taille standard، وفيها اللوينات كيف ما العادة كيف ما قلت لكم. ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وان شاء الله يعني يعجبكم هاد الهميزات اللي كنجيب لكم. الا بغيتوا انني نبقى نحط هكا السيدات اللي كيرسلوا لي انا، حيت عادة تنقول لهم راه يعني قناتي ماشي مخصصة للبيع والشراء، قناتي راه مخصصة للاكل، ولكن يعني ما كاين فيها باس، ما كاينش يعني شي مشكل انني نحط لكم هكا هميزات. بالنسبة للسيدات اللي باغيين يحطوا شي حاجة او لا كيديروا شي حاجة وباغيني انني نعرضها لهم، مرحبا طبعا بكل فرح، وطبعا مجانا اكيد. غير خاص يعني شي حاجة اللي تكون بصح يعني تتفيد بنادم. فمرحبا بكم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو ديال اليوم كيف ما العادة. الى عجبكم عجبكم المحتوى ديال قناتي، بارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا، وخليوا لي اللايكات، خليوا لي التعاليق، وكيف ما العادة تهلاو ليا في ريوسكم بزاف بزاف. سنة سعيدة، يمكن ما قلتهاش لكم في الفيديوهات السابقة، سنة سعيدة وان شاء الله تحقق كاع احلامكم. تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم بلا ما نطول عليكم.